لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنتكلم مع بعض النهارده عن الحمل في الشهر السابع، وايه التطورات اللي بتحصل للجنين في كل اسبوع من اسابيع الشهر السابع من الحمل، وايه هي الاعراض اللي بتشعر بها الام في الشهر السابع من الحمل، وشوية نصايح للأم إن شاء الله تفيدها. أولا، الشهر السابع من الحمل بيبدأ من الأسبوع 29 وينتهي بالأسبوع 32. أول حاجة هنتكلم بقى مع بعض عن الأسبوع 29 من الحمل، ايه التطورات اللي بتحصل للجنين في الأسبوع ده. أول حاجة بتكون عين الجنين في هذا الأسبوع ذات لون أزرق تقريبا، كما يستطيع الجنين تمييز الضوء الصادر من أشعة الشمس من خلال جدار الرحم. وكمان حركة الجنين بتقل شوية في الأسبوع ده، لأن المساحة في رحم الأم بتكون قلت شوية نظرا لزيادة وزن الجنين. بعدين هنتكلم بقى عن الأسبوع 30 من الحمل. في الأسبوع 30 من الحمل بيكون طول الجنين حوالي 43 سنتيمتر، وكمان وزنه بيكون حوالي كيلو 400 جرام. ويكتمل في هذا الأسبوع نمو الحواجب والرموش للجنين، وكمان الجنين بيبدأ يطور قدرته على التحكم في درجة حرارة جسمه. وكمان بتكون ايد الجنين في هذا الأسبوع مكتملة، وكمان الأظافر بتكون مكتملة. الأسبوع بقى 31 من الحمل، الجنين بيقدر في هذا الأسبوع يميز الأصوات زي صوت الموسيقى والأصوات المألوفة بالعادة زي صوت مامته وباباه. الأسبوع 32 من الحمل بيكون وصل طول الجنين حوالي 48 سنتيمتر، ووزنه حوالي 1800 جرام. ويمتلئ الجنين في هذه الفترة جميع المساحة في رحم أمه، ومش بيكون فيه مساحة كافية للحركة. وكمان بتتشكل الدهون تحت الجلد. والجنين بيتدرب في الأسبوع ده على فتح عينه وطريقة التنفس. طبعا بسبب زيادة وزن الجنين وبسبب النمو بتاع الجنين، فهتشعر الأم ببعض الأعراض زي المعاناة في التنفس، وكمان حرقة في المعدة، أو هيظهر بعض انتفاخات في الوجه، وممكن يحصل مشاكل في عملية النوم. وكمان ممكن الأم تشعر بألم في الثديين، وكمان ممكن الأم تشعر بشوية انقباضات وتقلصات في هذا الشهر. وكمان معانا حركة الجنين في الشهر ده مش بتكون مقتصرة بس على الرقلات واللكمات، ولكن ممكن الأم تشعر بحاجة زي رفرفة نتيجة لإصابة الجنين بالحزوقة، وطبعا ده بيكون طبيعي جدا بالنسبة للجنين. وبس كده يا حبايبي، ان شاء الله نكون خلصنا مع بعض النهاردة الشهر السابع من الحمل. يا رب تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.